مبدئيا كده الفطار ده كله ببلاش. هتقول لي ازاي يا عم خالد؟ اقول لك ان انت لو شربت اي عصير هينزل لك كل ده ببلاش. والله العظيم زي ما انت سمعت بالظبط كده، كل ده ببلاش. والفطار ده يا جماعه عباره عن فول وفلافل وجبنه بالطماطم وطبق فيه لانشون وجبنه تركي. طبعا فكرتني خلصت، احب اقول لك انا لسه ما خلصتش، ده كمان بينزل لك فطير مشلتت وعسل وحلاوه المكسرات. وعشان جمهوريه خالد فين كمان بينزل لك زبديه، يعني بص اخر دلع. وكل ده زي ما قلت لك ببلاش لما تطلب اي حاجه من عندهم. تعالوا نحسبها بالعقل كده، العصير ده ب 40 جنيه، يعني تخيل كده الفطار ده والعصير ب 40 جنيه، يعني انت في كل الحالات كسبان كسبان. ونسيت اقول لك يا عزيزي كمان ان الفلافل عندهم مليانه جبنه من جوه. يعني باختصار كده انا جاي اقول لك ان الفطار عليهم والمشروب عليه. كل اللي فات حماده وده حماده تاني خالص. بقى نخش بقى على الفطار الغربي. ده انا نسيت اقول لك كمان ان عندهم 5 انواع فطار. اظن بعد اللي بقوله لك ده مفيش سبب واحد يخليك ما تروحش المكان. طب انت عارف ان انت لو شربت شاي او لاتيه او اي مشروب سخن هتقدر ان انت تاخد وافل بالزبده؟ ومش بس كده، ده كمان بينزل مع عسل. وممكن برضو تاخد اسبانيش اومليت، وممكن برضو تاخد بانكيك بالعسل. وكل ده طبعا مجانا زي ما قلت لك، المشروب بتاعك بس. وطبعا انا مش محتاج اقول لك جمهوريه خالد فين تبقى هناك من بكره، لان المكان